السلام عليكم صحيتو بونسوار مساء الخير وازول في اللون. غنورا معكم نسلم عليكم كامل. اليوم رانا الاثنين ديبي دو سومان. حبيت نهضر لكم على كيما على بالكم واللي ما على بالوش. نهضروا على الترانسفير تاع رشيد غزال ملايس موناكو او سينيا رسميا في ليستر سيتي. اليوم نهضروا على الترانسفير تاع رشيد غزال. هل هذه حاجة مليحة ليه ولا حاجة ماشي مليحة؟ دوك ان شاء الله نعطيكم التعليق ديالي والقراءة ديالي. رشيد غزال الخوا كي كان جون خارج من لا بروموسيون كيما نقولوا ولا من لا جينيراسيون في لولمبيك دو ليون 91 92. كانوا معاه في لا بروموسيون لاعبين كيما لاكازيت انترناسيونال فرونسي ولا زفان مهدي زفان ولا بالفضيل. هو كان مع هاد لا جينيراسيون هادية اللي طلعوا لي كاتيجوري حتى السينيور. ومن بعد كل واحد وين راح، كل واحد كيفاش كان مكتوبو، كل واحد كيفاش دار لا كارير ديالو. غزال طول شوية في الأولمبيك دو ليون ومن بعد راح لايس موناكو. قبل ما نهضروا على هاد يعني المشوار ديالو ليستر سيتي كي جابوا هاد العام رشيد غزال لازم نعرفو سي لا سانكيام ريكرو. تسمى هذا هو اللاعب الخامس اللي هاد العام الجديد اللي راح تبدا به ليستر سيتي اللي شراو جوني ايفنز. هذا جوني ايفنز تن غالوا تن ديفونسور سنترال اللي كاين يلعب في لا دبليو بي ا ويست بروميتش البيوم ديفونسور سنترال جوني ايفنز. دوزيام جوار اللي جابوه ليستر سيتي هو جيمس ماديسون. جيمس ماديسون سي ميليو اوفونسيف 21 سنة في عمره، كان يلعب في كونفنتري. لو تخوازيام جوار جابو لو غالوا سي ان غارديان دو بوت داني وورد. داني وورد هذا الى 28 ans جا من هدرسفيلد. و لو كاتريام جوار سي لي جوار يعني اللي رومبلاساه نقولوا يوسف عطال في لو جي سي نيس. Quatrième joueur, c'est le portugais, c'est un ex-international, c'est un arrière-droit de 24 ans, Ricardo Pereira. Ricardo Pereira هو اللي كان l'arrière-droit تاع لو جي سي نيس العام اللي فات، وهذا العام جا ليستر رومبلاساه يوسف عطال في لو جي سي نيس. دونك عندكم لي 4 joueurs ورشيد غزال dernier recrue 26 ans plus les joueurs اللي راهم في ليستر وكان اللي راحوا كيما موسى وبعد اللاعبين. دونك راح نشوفوا رشيد غزال مع سليماني الى قعد سليماني. ليستر سيتي ومحرز خلى يعني une bonne image une excellente image du footballeur algérien. سي بور سا واحد كيكون الاولاني لاعب جزائري كيسيني في نادي مهم بزاف يخليه صورة جميلة كما نقولوا ويبين مستوى، لأن راح يحل بيبان اللي موراه اللي جا اللي موراه. وهذا هو الشيء اللي شفناه ليستر سيتي راهي دوكا افيك سون تخوازيام الجيريان محرز اللي راح سليماني و غزال. غزال كان يقول نسمع هكذايا نقرا يقول لك باللي كان في ليون ما راح لموناكو ما راح ليستر. حب يقول باللي لك تما راه غير ينقص في المستوى. انا مانيش موافق مع الناس هادو. بالنسبه ليا واحد كيكون يلعب في لا ليغ 1 في فرنسا ومن بعد يروح يلعب في لا بريمير ليغ لونجلتير، هذا انا نسميها رفع المستوى تاعو. C'est un palier supérieur. Championnat d'Angleterre فور بزاف على الشامبيونات تاع فرنسا. دونك انا نشوفها العكس، نشوفها au contraire دار un pas vers l'avant. C'est pas parce que كان في لاس موناكو وراح ليستر كو دار un pas vers le bas. لان كي تروح تلعب بريمير ليغ
ماشي معناتها ما تلعبش في مانشستر سيتي ولا مانشستر يونايتد ولا ليفربول ما تلعبش في ان غران كلوب نو. كي تلعب في لا بريمير ليغ حتى الى الشامبيونشيب كيما راهو قديورة و وسوداني لازم نعرفوا حاجه. كي تدخل تحط رجلك في الشامبيون هذا ما يهمش تلعب في هودرسفيلد ولا ستوك سيتي ولا كونفونتري. اللي يهم يعني ليدي برينسيبال كي تروح تلعب في الشامبيون كيما هادي حب يقول الاخرين راهم يشوفوك. شكون الاخرين؟ لي غون كلوب. غوارديولا راه يشوفك، مورينيو. اذا عندك مستوى اعلى على ليستر سيتي ولا على كونفونتري ولا ستوك سيتي ولا نوتيغهام فورست اوتوماتيكمون يجي يحوسوا عليك يجيبوك. سي سا سكي انتيريسون كي تلعب شامبيونا مستوى عالي، لان في لي كلوب كاين دي غون كلوب راك عند بابهم عند دارهم راك الحق للعين انت تبرهن ولا عندك مستوى عالي تجيبك سيتي وتجيبك يونايتد. دونك بالنسبه لي انايا رشيد عكس الناس هذوك، رشيد غزال دار ان با فيغ لافون. و حاجه مليحه في لا بريمير ليغ لي جوار تاع ليفيكتيف عندهم كاع يقدروا كاع يلعبوا، لان كاين بزاف لي كومبيتيسيون وكاين بزاف لي ماتش. كاين 4 5 كومبيتيسيون وكاين واحد 38 ماتش. حاب يقول الناس كاع تلعب عليك تبرهن برك. هذا ما كان في موناكو يقولوا باللي راشد غزال ما نجحش في موناكو. سي با كيسيون ما نجحش باسكو ما عندوش المستوى تاع لايس موناكو، ولكن دون دي كلوب لي توب كلوب ما عندهمش بزاف لا باسيونس مع الجوار، لان عندهم دي زامبيسيون كيما لا كوب شامبيونا لا تشامبيونز ليغ لازم غير تلحق لازم تبرهن. ولكن جو بونس باللي اذا حب رشيد غزال هو اللي حب يروح، جو بونس باللي ما صبرش بزاف. واش نقول لكم على رشيد غزال؟ انا رشيد غزال هضرت عليه شحال عندي عامين 2 سيت ان جوار اللي يعجب لي بالبزاف، لان سيت ان جوار كي ريسبير لو فوتبول. سيت ان جوار élégant. Voilà, balle au pied, il est élégant. C'est un bon joueur de couloir. عنده une belle frappe. يقدر يدخل مليح في اللاكس. وشنو بالنسبه لي انا غزال من اللاعبين اللي يمشيو بلا كونفيونس. اذا ما كانش لا كونفيونس في راسو في المونطال ديالو ما يمتش المستوى الحقيقي ديالو. جو بونس ولا اعلم. دونك رشيد غزال a besoin de sentir la confiance de l'entraîneur ديالو صحابو l'entourage تاعو. كي يحس بهذيك لا كونفيونس يعطي لك لو ميور دو لوي ميم. انا نقول اذا تسقسوني نقول لك دار حاجه مليحه كي خرج من فرنسا. من جميع joueurs algériens issus de l'immigration ou pas qui quittent le championnat de France, généralement il réussit mieux qu'en France. C'est comme ça, c'est un constat. سميوها كيما حبيت، عنصرية ماشي عنصرية. بودبوز باغ اكزومبل ضيع الوقت بزاف في فرنسا، سوشو مونبلييه. Il a fallu quitter la France. شوفوا في البيتيس à quel niveau il est en train de jouer. براهيمي كي كان صغير، فوغولي كي كان صغير، لو كون قعدوا في فرنسا ما يديروش لا كارير اللي راهم دايرينها دوكا. وما نهضروش على كاع لي جوار اللي كانوا في فرنسا وقعدوا غير يباطوجيو تما في هذاك الشامبيونا. ماندي باغ اكزومبل، كاين بزاف قديورة مسكين قديورة كي كان في فرنسا ما كانش كاع يلعب. إلا فالو يفورسي ان اكزيل لا بلجيك. La Belgique دار الطريق للأنجلتير. Ça veut dire que quitter la France va ouvrir des portes aux joueurs algériens. C'est comme ça, c'est un constat. ما نقدرش نقولوا باللي لو كوتش بورتوغي تاع موناكو عنصري ما يلعبش غزال، باسكو غزال في موناكو سي 26 apparitions dans l'équipe première et seulement 7 titularisations. À 7 reprises, il a été titulaire. Marqué 2 buts ou 4 passes décisives. Mais, il faut le reconnaître, ما ماتش واش كنا نستناو منه. بصح ما نقدروش نقولوا باللي
ليوناردو جارديم سي ان راسيست باسكو هو اللي انسيستا قال لهم لازم يجيبوا لي رشيد غزال من موناكو لان البريزيدون تاعو ولا هذاك تاع ليون كي كانوا فان كونترا ما حبش يخليه يروح بصح رشيد غزال عمل مليح كي راح من في ليون لان شاف باللي ما كانش عنده لي شانس دي ريال شانس سي سا لا فرونس واش نهضروا عليها دونك جابوا il a assisté pour l'avoir à Monaco mais malheureusement je pense que تقلق شويه رشيد غزال بالك كان شويه باسيون ولا ما على باليش ولا ليوناردو قال لي ديريجون تاعو البريزيدون تاعو هاد لا ليست جوا لازم يروحوا نون با كونفيرمي تو اي بوسيبل مي جارديم كان حاب هو اللي جاب رشيد غزال هو اللي جاب رشيد غزال لموناكو ميم بصح سي با غراف سي سا لي زاليا دو فوتبول لا في بروفيسيونيل تنجح في كلوب ما تنجحش في كلوب واحد اخر صافي با دير المستوى تاعك ماشي مليح ولا يدخلوا فيها بزاف العوامل لادابتاسيون تانيت il faut s'adapter تانيت à la nouvelle vie la région اللي تروح فيها l'environnement je pense باللي غزال كان بزاف في ليون في لو كوكون هذاك فاميليال و la ville native de Lyon les amis la famille proche كي خرج ما في راح لموناكو اثر عليه الشيء هذايا قلت لكم هو يمشي على كونفيونس ولكن نتمنى ينجح في لونجلتير وراح ينجح ان شاء الله بصح يكون فورت كاركتير باسكو لونجلتير تاني سي با فاسيل دو سامبوزي و ليستر هاد العام عندها ان افكتيف تري ايتوفي dans tous les compartiments عندهم 2 jusqu'à 3 joueurs c'est-à-dire le titulaire plus les deux doublures donc une chose est sûre Ghazal il aura du temps de jeu puisque la saison qu'il y a plusieurs compétitions pour l'Angleterre la saison tout est là et s'il prend le côté gauche ou là c'est à lui de prouver وانا على بالي بلي غزال عنده لو نيفو احنا ماذا بينا نشوفوا غزال في المستوى العالي باش نستفادوا به في الفريق الوطني حاجه اللي نقدر نقول لكم شراوها 14 مليون دورو بلس ان بونus de 1 million donc ça fait 15 millions وسينيا عقد تاع 4 سنين حاجه حبيت نزيدها نسيت ما قلتهاش لازم تعرفوا باللي كي جا رشيد غزال كي جا لموناكو كان واحد الجوار اللي راهو يلعب دوكا في مانشستر سيتي مستوى عالي بالبزاف براتيكمون ميم سي سي با بوست بار بوست برناردو سيلفا خلى في موناكو ان غران فيد دونك بالك لي زاتونت تاع الناس يقول لك يكومباريوه دائما على البرتغالي سيلفا qui est un très grand joueur, il n'y a rien à dire, un joueur de très haut niveau. L'avantage le Ghazal fait Leicester, c'est que l'entraîneur, déjà l'entraîneur كان حب يجيب غزال في le mois de janvier اللي فات هذايا في الميركاتو d'hiver. L'avantage pour Ghazal c'est que l'entraîneur يعرفه مليح كلود بويل puisque كان معاه هو l'entraîneur تاعو كي كان بويل في ليون وهو كان وغزال كان في الكاتيجوري جونيور jeune donc يعرف مليح ليستر سي بور سا غزال سي بور سا انسيستا باش يجيبو انا نقول مبروك على غزال دار بريمير ليغ سي لو شامبيونا لي نابورت كال جوار يحلم يلعب فيها سي لو هو نيفو وران يعني متاكد باللي راح يرفد المستوى تاعو وراح يرفد المستوى تاعو راح تعود الفايده للفريق الوطني وحنا لينا حنا كجزائريين نعودو نتبعو تاني ليستر بيسكو كاين دي جوار في ليستر مع سليماني نتبعو محرز في سيتي وقد يراو سوداني في نوتنغهام فورست فوالا مبروك على غزال دار فريمون يعني دار ترانسفير شباب وليستر سيتي médiatiquement, la médiatisation au championnat d'Angleterre, ce qui concerne le côté médiatique, c'est beaucoup plus important que le championnat de France. Comme ça, سمعتوني خطوة إن شاء الله بقى على خير.